وحدة رايحة تقتل اللي قتلها بيا، تقوم بتحبه؟ اهدى. لا تعال جاي، انا رح فهمك، تعال. لأنه رجال. ما بدي وصيك. صغيري معلم. بقية بحياتك كنت مفكرني عم بمزح؟ كيف شفت لي تعليقة المختار؟ بشرفك مني فنان؟ أي نوع رجال يعني؟ الأصلي. كلمتين بالآخر بس يا غالي. انتوا لكم محكمتكم وأنا إلي محكمتي. برهان قوم فز. المختار عطاك عكازته. واخرتها معك يا نمر. هذا شيء مكتوب يعني، والمكتوب ما منه مهروب. يا جبل، يا ابن بطني، يا حنوني. انت مين لا تطلبي؟ انت مين بالاساس يا ست رانيا؟ عشو بدي فوضه لجبل؟ على دنجور ولا على دعبول؟ إذا ما علاتك بمطرحه يا نمر مراد ما بكون جبل شيخ الجبل. واسمعوا لا، الهيبة كلها عم تسمعنا هلا. والله الخوف صاير معبي الهيبة كلياتها. إيه ما فشر هو وعيلته. نحن ما بنخاف وما بنرجع إلا لرب العالمين. شايفين هالنسوان الختايرة اللي بينكم؟ هدول يلي خلفوا يلي بدهم يصطادوا لنمر، هو والجرادين يلي معه. ايه والله لياكلوه بسنانهم. احكي لهم يا ام علي، احكي لهم. اولادنا شبعانين من حليب امهاتهم، سمعانين من حليب الام، وفوق كل هالشي في معلقتين كرامه كل يوم على الريق. ما بعرف، حاسه حالي مالي مطمنه، مالي مطمنه. شو هالحكي يا مروه؟ يا عيب الشوم عليكي. إيه شو هالجيل؟